اي بي جيمنج وفيديو جديد. فيديو النهارده شباب جايين نلعب في ماب مين المجرم، وبدأنا نلعب ماب مين المجرم كتير بصراحة. انا بقيت احبها جدا ولكن كده حلوة يعني. طبعا يا شباب بدأنا نلعب ماب مين المجرم كتير. وهلا والله هلا، ايه ده افتكرته صاحبي. ما علينا. ايه ده، ازيك يا اختي؟ هلا يا اختي. ده مين ده؟ مين ده؟ جاك. مين جاك ده؟ ازيك يا عم جاك؟ ايه ده فين فين بتجو؟ ايه ده مين ده؟ ايه ما تخلوش يجي ورايا، ما تخلوش يجي ورايا. ايه ده؟ لا لا ما تخلوش يجي ورايا. لا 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 ما تخلوش يجي ورايا. ايه ده مين دول؟ ايه ده مين دول؟ اتدلى. بصي اتدلى على الاريكة. استني انا اقدر اتدلى على الاريكة. استني يا بنت عايز اقعد، يا بنت عايز اقعد. يا بنت ايه ده، انا صحيت اتدلى على الاريكة. يا نهار ابيض الشباب، احنا انا المحقق. لازم بقى نشوف مين ال ايه ده، احنا هنفضل قاعدين. اوعى إيه احسن يكون حد هنا مجرم. بتهزري؟ اوعى إيه الناس اللي بتقول لها تجوا ورايا. ايه ده مين مين؟ احميني. استنى، هو اللي معاه مسدس اهي. احميني يا بنتي. تعالى بسرعه نشوف مين مجرم. هي ماشيه كده. ايه ده مين مجرم؟ طيب ده اللي بعد انا عشان ممكن تموتك في اي لحظه. عادي، ما لو موتتني مش انا مجرم اصلا. طب استنى بس، مين بقى المجرم؟ ايه ده في والله ما انا، ايه ده بتضرب اي حاجه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الناس النوتي دي يا شباب، مفيش حد مش عارفين يلعبوا يا شباب. ده لو جت لنا، لو انا اللي معايا والله كنت زماني كسبت. هي بتضرب ايه في ايه؟ عشان تخلي تعال نشك في مين بقى. انا شاكك. لا اقول لك، انا مثلا ممكن يكون هو لحد دلوقتي مش باين. هو لحد دلوقتي معانا وقاعد بيمشي في وسطينا. بعدين امتى يعني؟ بس المشكله الواد يعني كده هيضرب اللي معاه المسدس. تعرفي مين اللي ما عنده قرون خضراء؟ حاسس وانا بقولك من لسه بقول، مع ان هو اللي كان في الجيم اللي فات. بص بص يا حبيبي، بيجي وراه عايز. ايه ده؟ لا موجود معانا اهو. ادي له. لا انا بضحك، انا عايز اوس. يلا بقى. هلا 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 يا محمد. هلا هلا. اوه ايه ده ايه ده ايه ده يا شباب. المشكلة اللي معاه مسدس مبينة نفسها، مبينة نفسها اللي هي معاه مسدس وفرحان قوي و... يا ترى المشكلة. انا عايز بس اشوف حبيبي، اشوف. يلا بينا، عايز اشوف مين المجرم. فين؟ هي دي البت على فكرة، هي دي تقريبا البت دي صح؟ اه شطوله. البت ده قابلت على حد غلط. دي ماتت. روح بسرعة خد المسدس واجري. الواد خد المسدس اهو. يا ربي يا ربي وزك. اه نط. لا ما فكرش نط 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 نط. ايه ايه؟ اجري بسرعة. بس انا يا بنت، يا نهار ابيض، اوعوا يا جدعان اموت حالا. البت اللي جايلك موت. البت يا قهوه بنجري اجري بسرعه. يلا فين اللي معاه مسدس؟ يا عم هات انا المسدس يا عم. ما بيعرفش يلعب يا عبط. عايش مش عبط. انا اسف يا شباب، طلع محترف. عاش يا عاش يا ابطال. هو ده الكلام يا شباب. اديله اديله. عاش جدا يا شباب. يا رب انا بقى اكون المجرم بقى يا شباب. يا لهوي ده انا مش والله. ايوه بصور. عاملين ايه ان شاء الله يا شباب؟ بفكر ان انا انزل اكثف الفيديوهات في رمضان. طبعا كل سنه وانتم طيبين. بفكر انزل كل يعني في اليوم انزل فيديوهين يعني. لو ايه ده؟ لا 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 يعني يا شباب، لو الفيديو ده وصل 100 لايك او 200 لايك مثلا، ممكن اعمل يعني هبدا ان انا اخد خطوه انزل فيديوهين في رمضان، لان الصراحه التفاعل بتاعكم اسطوري جدا. يا انا المجرم تاني ازاي؟ محقق ولا ايه؟ اسف اسف محقق والله. فشباب ان شاء الله الفتره الجايه انزل لكم فيديوهات كتير طبعا، عشان التفاعل بتاعكم الاسطوري ده اللي بيفرحني دايما. لا فين سيري؟ تعالى استنى بس. محقق. استنى نكتب اللي احنا محقق برضك. محقق ايه؟ اللي معاه مسدس مين؟ اه دي؟ ده تعالي ده اللي هنا. ايه ده؟ ضربت على حد؟ ايه العبط ده طيب؟ فين المجرم اصلا؟ انت عارفاه ولا ايه؟
والله دي هتكسحنا كلنا. تضرب عليه تعالى، بقول لك تنفع تيجي معايا في مكان هنا سيبي. تعالى خلاص، بس انا بتطمن عليهم. تطمن عليهم ايه؟ بس تعالى يا بليل، ما انت واقف راس قد كده. انت عايز ايه؟ ان شاء الله. بيقول لي الفيديو بتاع بكره يا شباب. ايه ده؟ ده حاسس ان هي هتضربنا يا شباب. ان شاء الله يا شباب. ايه ده؟ مين اللي خده؟ محدش. ازاي؟ لا في حد خده تقريبا. مين بقى اللي معاه السكينه اللي ولا لا ده البت اللي موتت واحد غلط؟ موتت واحد غلط صح؟ ايه هيجي امتى ده بتاع السكينه؟ يلا والله تعالى بقى، انت عايزنا نرقص؟ طب يلا يا عم، ده انا اكتر واحد بحب ارقص يا عم. يلا اديله اديله. ده هو ده الكلام. طبعا يا شباب انا في اليوم بصور مثلا ممكن تقول 4 فيديوهات 3 فيديوهات، وبنزلها على مدار الاسبوع بقى كامل، يعني بنزلها على 3 ايام كده، فيعني ساعات وساعات. وان شاء الله كمان النهارده بقى احنا بنفكر ان احنا ننزل فيديوهين في اليوم. ما نشوف. ايه ده انت فين؟ ايه ده انت اتحبست ولا اتزنقت ولا ايه؟ ايه ده اللي معاه المسدس هو زميلي عامل ايه؟ والله خايف. تعالوا كده، في واحد ناقص مننا ولا كلنا موجودين؟ اللي معاه السكينه اهو البت. يا لهو بقى، يا نهار ابيض. اجري اجري منها. اهو الواد معاه مسدس اهو. ايوه هي دي البت، اديها. يا كانت هتيجي حبيب بيت نزلالك والله عشان نزلالك. اوه البت نازلة، اوعى يا اختي خلي بالك. ايه ده عايش؟ او الواد اللي معاه مسدس الشباب نزل وراه مش سايبها. اوه بس احذر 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 خلي بالك. اهي البت اهو، يا ما موتهاش، هتموته. اجري. يا لهوي يا شباب، اوب اوب بتجوا ورا، بتجوا ورا ولا ايه؟ تقريبا يا شباب مش بتجوا ورا، ولا هي استخبت تحت ولا ايه؟ والله مش عارفين، هي تقريبا استخبت. تعالى كده نبص عليها بصه. اهي يا شباب جايه لكم من المطبخ، جايه لكم من المطبخ. هي مش عارفه تمشي اصلا. مش اوه اديها، يلا اديله. والله عيب والله حرام يا ابني، اديله. ايه ده في ايه طيب؟ الوقت خلص كده ولا ايه؟ بس هي مكتوب لي ايه ده؟ ايه ده الشيء؟ ايه ده؟ المحققين؟ البت موتت واد غلط اللي معاه المسدس. صح، المحققين اللي فاز. ايه احنا محققين؟ بص يا مكتوب فوق ايه؟ المحققين اللي فاز، احنا محققين. عاش. ايه المحققين اللي بيفوزوا؟ ايه ده؟ إيه ينفع سكن؟ سكن ايه يا شباب؟ انا مش بتفق مع سكنات على فكره. يلا نقعد بقى اريح شويه. مش عارف في وسط كل دول. اهو ايه عشان كنت قاعد. ماشي وانا برضه كنت قاعد. هوبا شفت طلعت هنا ازاي؟ ازاي يا كبلال حبيبي؟ يا ربنا بقى يا شباب. ايه الشرير المجرم؟ حبيبي قولي لي مين على طول اللي معاه مسدس؟ انت ممكن تغير نفس البيت عشان تبقى قولي لي يا حبيبي عشان انا ما تموتش اي حد من العيله. انا هموت اللي معاه على طول وقشطه. بس لا صح، ده انا لازم اموت كل اللي معايا. انا خايف. طب الموت اللي معاه مسدس هو اوعى تحوس عليه لغايه اما الوقت يخلص وانت اللي هتفوز. تمام؟ انت الاول. لا قصدك بعد. اوه ايه ده؟ موت طلع الواد ده اللي معاه مسدس. ديم طلع السكينة عليه، طلع السكينة. انت فين؟ وبره طلع من يوم وطلع السكينة، محدش واخد باله، محدش واخد باله. وانت فين بس؟ ايوه انا جاي. هو ليه مفيش حد في الماب؟ انا مش لاقي حد ليه؟ بوم ده واخد مسدس هناك. ياه انا كنت لسه بحوص عليك. وانا موتك يا بنت، وانت لعيب.
ما تقلقيش يا اختي، هتشوفي مين اللي لعيب دلوقتي. ربنا يعمل نفسك فيها، ربنا مش معاك السكينه وروح موته. هقول لك مين هذا الواد اللي عنده قرنين بوم بوم بوبو مات موته. هو ده اللي معاه مسا... ايه ده يا ماما؟ ده لا وده هو ده. طب انا هقول لك مين يضرب عليا. ده لا لا انت امشي انت امشي انت. شفت حبايبي مستخبي ازاي؟ حاول اخليه يضرب عليا. بصي مستخبي، بصي يعني هجلده. هو ينفع يجي من ورايا؟ لا لا ما تبصيش عليا، امشي ما اكنك ما شفتنيش. ايه ده شباب؟ تقريبا في واحد بيديني سلاح جديد معرفش ايه ده. خد كل حاجة. اما اي حاجة اي حاجة بسرعة عشان انا خايف، لحسن يجي لي يموتني ناو. يا لهوي هيموتني ناو. بوم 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 بوم. المفروض تكون موتي بقى. لا لسه عايش اهو. لا لا لسه عايش. ما انا عارف. لا ما موت حد تاني. انت كده بتخسر يعني. يا لهوي ده باقي 28 ثانية هخسر. دي الكلام ده اللي هتفوز يا زكي. ياه. خلي الوقت يخلص وخبي نفسك. ايه موته؟ موته مش عارف هو ده اللي معاه مسدس ولا لا. بوم. فين الواد؟ تعالى يا بلاد تعالى اصبر. بوم والله ما هسيبك. والله ده اتفاجئت، اتخضيت منك والله. ما انا بوصل احسن وقت خلص. ده كان باقي ده واكسب صح؟ كان باقي ده واكسب. تستاهل برضه، تستاهل وقت خلص. انا كنت يا ايوه والله حرام. يا نهار ابيض يا شباب. بس انا قضيت على المسدس، كفايه ان انا ايه قضيت على. انا عرفت مين المسدس. هو طلعه وانا بسرعه قبل ما هو بيطلعه بثانيه. مش عارف ليه موته. مش عارف ليه موته؟ عشان مش عايز اموت. لا مش عايز اموت حد. ايه؟ ايه موتوا كلكم بتقصوا ورق ومفروض انكم كلكم موتوا. ايه فرحه فرحه الموت. ايه ده؟ ايه هلا هلا هلا. شوف شوف الواد بيقول اي نو، يعني هو كان عارفني. طب ماشي يا نوتي. ماشي ماشي ماشي. طب ماشي ماشي ماشي. يلا بينا يا شباب، ما تنسوش توصلوا الفيديو ده ل 100 لايك كالعاده يعني، عشان نستمر في تنزيل الفيديوهات ونلعب لكم الماب دي كتير. انا ملاحظ ان انتم بتحبوها جدا الماب دي. يا رب انا اكون بقى اي حاجه بقى. اوه انا معايا مسدس. العب العب العب. يلا يا حبيبي قولي بقى مين اللي ايه، عشان مين المجرم، عشان هديله طلقه. يلا يا شباب ايه ده بيبعت لي احمد جيمنج بيبعت لي حاجات كتير. اشمعنى انا؟ كلمني ابعتوا لي. هو مش عارف قاعد بيشيل منه بيبعت، انا مش فاهم حاجه. يا بلال قول لهم حد يبعت لي. حبيبي والله يا احمد تسلم تسلم. ايه ده يعني ده كده بقى معايا؟ واو ليه روح للصندوق؟ انت كده ما معكش اي حاجه. ايه ده؟ موتني. اوعى عليك بعد سنين. شفت كل ده عشان بص يا شباب، من دلوقتي يا شباب محدش يبعت لي اي حاجه، انا كده مش بركز في اللعب. يا شباب محدش يبعت لي اي حاجه عشان شفته انا مت والمفروض كنت انا موته. لا انا زعلان صراحه. ما ينفعش يمشي من فوق بصي ولا ايه؟ محدش شباب بعد كده يا شباب يبعت لي اي حاجه عشان انا مت وايه ومش عارف ازاي صراحه. انا بتضايق انا بقى. انا كده اتضايقت. يا نهار هو مين اللي كان معاه السكينه اهو؟ اللي لابس اسود. اوه عاش. ايه ده واحد شبهي بالظبط. محمد جيم. والله افتكرت انا. انا اتخضيت من نفسي. مش عارف ازاي يا شباب. بس هو ده كمان انه شبع يعني. انا فزت. والله كان نفسي افوز يا شباب. يا عاش عاش. ايه ده هو كلكم فجاه بقيتوا شبهي ليه؟ انا كده هغير السكن قريب يا شباب عشان انتوا كلكم بقيتوا شبه. انا عايز ابقى مختلف كده. انت بتضحك ده؟ لا. ايه ده امال؟ ايه ده انت اللي فوق؟ انا اللي فوق وقعت يا جدعان. اهلا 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 يا ابطال. ايه ده يا جدعان سيبوني في حالي بقى. سيبوني في حالي. انت تروح في اي مكان. يلا اهو.
فرح يا ده في واحد صار اصلع خالص ليجو ازاي؟ ايوه انا المحقق كونان. انت ايه؟ ابعد عنك والله ابعد عنك. شباب اختي بتخبي عليا تقريبا، انا خايف صراحه. انا بضحك يعني بتاكد في حاجه. شباب انا قلقان بلان مين؟ شباب انا خايف. اوه اختي بان عليها المجرم، اختي بان عليها المجرم ده فعلا. انا خايف. اه صح مفيش حاجه يا شباب. انا خايف بصراحة، خايف. ان انت مش انا ده، انا هغير السكين يا شباب عشان ايه؟ اذا في حد هنا نايم. يا لهوي يبقى انت المجرم يا شباب، حق اختي كده يا شباب مجرم. اختي المجرم يا شباب. طب اكيد يا شباب اختي مجرم. انا اوبا في واحد ميت هنا، في حد ميت هنا. اوه في ضرب. واحد واحد. انا خايف جدا يا شباب. لا ايه يا جدعان انتوا هتكشفوا مكان؟ يا لهوي عليكم على سنينكم. اقول لك بقى الحقيقه، انا مجرم وانت بتاع المسدس وانا واقفه عنده. اوه ديم ومش هتقدر تلمسه اساسا. طب ماشي تشوف. ليه انا كده؟ انا شايفاك اساسا. يا يا ماما عشان واقفه هنا. ما تقوليش ازيك عامل ايه؟ يا عم انت فاتحه، انت كده محبوس. ايه يا اصحابي؟ يلا بص احنا الاثنين شباب عادي، شوف بقى انا ولا هو. مش... ايه ده؟ ايه ده؟ هو في ايه اللي بيحصل ده؟ ايه؟ محدش يقدر ياخده اساسا. لا هو صح المسدس. طب اعمل ايه طيب؟ ده اللي هيجي هيموت. يعتبر يعني هيدعس. طب اعمل ايه طيب؟ شفتك؟ والله حرام يا شباب. انا يا لهوي كنت هكسب. اوه كنت هتكسب، كنت هكسب والله. يا شباب كنت هموت الموج. يا لهوي يا نهار ابيض. ده بقى واحد واحد بس. واحده بس. هروح اجلدك. بص السخبيه فين؟ يا لهوي على مكان اسطوري. يا لهوي يا شباب انا للاسف مت بطريقه يعني، كنت خلاص كنت المفروض كسبت خلاص. ايه يا بنت اللعيبه عاش جدا اسطوري يا اسطى. عاش محترفه. يس ادوني شهاده. يس واحنا بنرقص ليه يعني؟ يا شباب كنت هكسب والله. يلا عادي بقى. فبس كده فيديو النهارده خلص. اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجيمنج الجديده. بس كده اي بي جيمنج ابطال الجيمنج وسلام.